السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. لا دوزيام بارتي غادي نشوفوها في هاد الكور تاع لا دروات دو لو بلان هي لا دروات ديفيني بار ان بوين اي ان فيكتور. و لا بروميير سو بارتي غادي نشوفوها في لا دوزيام بارتي هي شنو هي الفيكتور. غادي نتعرفوا على لو فيكتور ديريكتور ولا يون فيكتور ديريكتور ديون دروات. من بعد غنشوفوا هاد لابليكاسيون ديفينيسيون. و لا دوزيام سو بارتي غادي نشوفو فيها هي يون ريبريزونطاسيون بارامتريك ديون دروات. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكواسيون لا تروزيام بارتي اللي هي ليكواسيون كارتيزيان ديون دروات دو لو بلان. ونرجعو نبداو على بركه الله. دونك في لا ديفينيسيون شنو عطاونا؟ سوا دي يون دروات باسون بار دو بوين ديستانك ا اي بي. دونك عندنا واحد لا دروات دي ها هو هاد لا دروات سميناه دي كيدير هاد لا دروات راه باس بار دو بوين ا اي بي. مزيان شنو قالوا لنا في لا ديفينيسيون؟ بان توت فيكتور u non nul collinéaire à AB توت فيكتور اللي هي نون نول او collinéaire à AB اش كنسميوها فيكتور ديريكتور دو لا دروات دي. مفهوم شنو هي فيكتور ديريكتور؟ هي توت فيكتور كنقولوا على فيكتور ديريكتور شنو هي توت فيكتور. اول حاجه خصها تكون نون نول وثاني حاجه خصها تكون collinéaire مع AB. كنقولوا ايضا اون دي aussi que la droite D passe par A et de vecteur directeur U. مزيان حاولوا تشوفوا معايا واحد الرومارك هنا. سوا U غناخذ هنا سوا U مال هادي U هادي ان فيكتور. مزيان si U إلا كانت U et AB collinéaire alors اش ممكن نقول؟ شنو هي لا ديفينيسيون تاع U et AB collinéaire؟ اش كيعني هادشي؟ alors شنو؟ دونك U غتكون كتساوي الفا AB هنا avec الفا ان réel non nul. دونك اشنو هما لي فيكتور ديال كولينير مع اب بي؟ وهما كاع لي فيكتور اللي كيتكتبوا على شكل الفا اب بي. لي فيكتور ندير هنا سوا يو ان فيكتور نون نول. مزيان دونك اشنو هما لي فيكتور ديريكتور دو لا دروات دي؟ هما لي فيكتور اللي كيتكتبوا على شكل الفا ا بي بحيث الفا خص يكون ديفيرون دو زيرو. دوكا شنو قالوا لنا هنا في الرومارك؟ هنا هاد الفيكتور هادي الفيكتور ا بي قالوا لنا بانها راه ايتان فيكتور ديريكتور دو لا دروات ا بي. علاش؟ لان هذيك ا بي راه كتكتب على هاد الشكل. شحال خدينا الفا؟ خدينا الفا ايكالا 1 هذيك كا بارتيكولير. دونك ا بي راه غادي نقدروا نقولوا عليها راه فيكتور ديريكتور دو لا دروات ا بي. نقدروا نعطيو الفا 2 ناقص 3 غير ما تعطيوها الزيرو راسين دو بي عطيوها اللي يعجبكم. دونك كاع دونك باش تلقى يون فيكتور باش تلقى ان فيكتور ديريكتور دو لا دروات دي يكفي انك تلقى 2 بوين يقدر تسميهم ا بي. و بارمي لي فيكتور ديريكتور كاينه ا بي كاينه 2 ا بي 4 ا بي بي ا بي الراسين 2 ا بي موا الراسين 3 سور. المهم غير خص داك الايفا يكون غياب نون نول. مزيان ندوزو لابليكاسيون. قالوا لنا في لابليكاسيون اون كونسيدير لا دروات دي ديكواسيون. دونك عطاونا دي. شنو هي ليكواسيون تاع دي؟ هي y ايكالا x موان زان. مزيان بتيتا شنو قالوا لنا في بتيتا؟ قالوا لنا ديتيرميني دو بوين اي بي دو لا دروات دي. اول حاجه بغيتكم تفهموا ديك لا دروات كيفاش لقينا هاد لا دروات هادي. دابا كيفاش لقينا ود هاد ليكواسيون هادي؟ دابا لا دروات انا شوفوا معايا انا هاد لا دروات هادي. هاد لا دروات مناش كتكون من دي بوان. كاينه هاد البوان كاينه هادي شحال من بوان كاينه في لا دروات؟
يون انفينيتي ياك. دونك هاد لا دروات هادي مناش كيتكون؟ قلنا كيتكون من بزاف ما لا نهايه من لي بوين. يون انفينيتي 10 بوين. مزيان. اش من لي بوين بالضبط؟ حيت كاينين دي بوين كاينين هنا كاينين هنا. كيفاش غادي نعرف هاد لي بوين بالضبط اللي كاينين هنا اللي كاينين على هاد المستقيم؟ هما لي بوين اللي لو كوردوني تاعهم كتربطهم هاد العلاقه هادي. لوردوني كيساوي لابسيس موان زان. دابا حنا شنو بغينا في بتيتا؟ بغينا نحددو جوج تاع لي بوين. دونك كيفاش غنحدد جوج تاع لي بوين؟ خصني ديك لابسيس ولوردوني ضروري خصو يكونوا كيحقوا لي هاد العلاقه هادي. دونك اش غندير؟ غادي نمشي نعطي الاكس شي قيمه ونحسب ايكغيك. غنسميها في المثال ا. عطيونا الاكس شي قيمه نعطيها في المثال واحد. عطيت الاكس واحد، عطيت لابسيس واحد. دونك شحال هو لوردوني؟ هو واحد ناقص واحد اللي هو زيرو. نسمي واحد النقطه اخرى عاوتاني بي. غنعطي في المثال نعطي الاكس زيرو. دونك شحال غنلقى في لوردوني؟ غنلقى موان زان. دونك هنا لقيت جوج تاع لي بوين ابارتيال دي. علاش ابارتيال؟ لان ديما لوردوني كيساوي لابسيس موان زان. مزيان. نمشيو لبتيت بي. بتيت بي شنو قالوا لنا؟ دوني ان فيكتور ديريكتور دو لا دروات دي. دونك بويسكو لقينا ا بي سير لديك الالفا وعطيها القيمه اللي عجبتك. دونك هادوك لي فيكتور كاملين غادي يكونوا كيكتبوا على شكل الفا ا بي. انا غنمشي نعطي الالفا واحد باش بلا ما نمشي نحدد غير لي كوردوني تاع ا بي بلا ما نضربها في شي الفا من اخر نعطي الالفا واحد. دونك اون ا بي. ملي خديت دابا ا بي شحال عطيت الالفا؟ عطيتها واحد. علاش عطيتها واحد؟ لان بارمي لي فيكتور ديريكتور كاينه شنو نشوفوا لو رومارك ا بي راها بارمي لي فيكتور ديريكتور تاع لا دروات ا بي. يقدر تعطي انت الالفا تحدد ا بي وضربها في جوج ولا ناقص 3 او شوف اللي يعجبك. المهم غير الفا خصك تعطيه غير نون نول. هنا غنعطيه واحد باش بلا ما نضربو ما والو. دونك شنو هما لي كوردوني تاع ا بي؟ هو ملي كنقول لك لي كوردوني خصني لابسيس ولوردوني. لابسيس هو لابسيس تاع ليكستريميتي مو لابسيس تاع لوريجين. دونك 0 موان زان هي موان زان و موان زان موان 0 هي موان زان. مال هادي ايتان فيكتور ديريكتور دو لا دروات ا بي. الا شوفوا معايا في لا كيسيون خصكم تبقاو تردوا البال لي كيسيون. عارفكم شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ ما قالوش ليا دوني لو فيكتور، ما قالوش ليا دوني لو فيكتور، قالوا ليا دوني ان فيكتور. ملي كيقول لك دوني لو زعما راه كاينه وحده، وملي كيقول لك دوني ان زعما راه كاينين بزاف فانت عطينا غير وحده. مزيان شوفوا مزيان في لا كيسيون شنو قالوا لنا ما قالوش لنا في لا كيسيون دوني لو فيكتور ديريكتور. علاش ما قالوش لنا دوني لو فيكتور؟ لان كاينين بزاف. شنو قالوا لنا دوني زعما راه كاينين بزاف، عطيونا نتوما غير وحده. مزيان. حاولوا تتبعوا معايا في هاد لا ديفينيسيون هادي. عطاونا سوا ان بوين دي بلون. دونك اعتبروا معايا هاد الورقه هذه راه بلون. هاد الورقه هذه نقدر نكونسيديرها راها بلون. غناخذ البوين هنا. مزيان. وعطاونا اي يو، هذه الاو هذه مالها ان فيكتور نون نول. دونك غنمشي ناخذ واحد لي فيكتور اللي هي نون نول. ها هي مزيان. قالوا لنا l'ensemble des points M du plan qui vérifie AM est égal à TU هنا où T appartient à R. دابا تبعوا معايا في هاد اللعيبه هادي. اشنو هما لي بوين M؟ لي بوين M اللي كيفيريفيو هاد العلاقه هادي. الا لاحظتوا معايا هنا اش ممكن نقول على لو فيكتور AM؟ اشنو ممكن نقول على لو فيكتور AM مع الفيكتور U؟ نقدروا نقول عليهم بانهم كولينيير ياك. يلا اشنو هما لي بوين؟ عطيوني هنا واحد ليكزومبل، عطيوني غير وحده. شي بوين
تيلكو تكون ام مع او خصهم يكونوا كولينيير. كيفاش غندير؟ غادي نمشي نحدد، غادي نمشي نرسم واحد لا دروات كي باس بار ا. مزيان، غادي نمشي نرسم واحد لا دروات كي باس بار ا ويكون باراليل مع لو سيبور تاع او. نسيبوزي بانني نشات ولقيت شي حاجه بحال هكا. مزيان، دابا فينا هما لي بوين؟ اشنو هما لي بوين اللي كيفيريفيو ليا ام الفيكتور ام تكون كولينيير مع او؟ تقدر تكون هادي. علاش؟ لان هنا ام الا رديتو البال هاد لي فيكتور راه لي سيبور تاعهم، السيبور تاع ام هو هذا والسيبور تاع او هو هذا. كي داير هنا لي سيبور؟ لي سيبور راه سون باراليل. دونك اش ممكن نقول على لي فيكتور؟ دونك لي فيكتور راه سون باراليل. دونك راه كيفيريفيو هاد العلاقه هادي. واش كاينه غير هاد البوين ام هادي؟ كاينه عاوتاني هادي. هنا عاوتاني هاد ام هادي لي سيبور راه متوازيين. دونك ام مع هادي، دونك ام راه كتفيريفي لي هذا. دابا فين هما كاع لي بوين؟ كاع لي بوين اللي كيفيريفي لي هاد القاعده دي. تقدر تكون عاوتاني ام هنا، لان عاوتاني هنا ام راها كولينيير مع او. كاينه عاوتاني هاد ام هادي. دونك فين هما كاع لي ام؟ هما هادو كاملين اللي كاينين هنا. شحال كاينه من بوين؟ بزاف. دابا هادوك لي بوين كاملين، هاد لي بوين كاملين تلكو ام est égal à t u avec t appartient à r. بمعنى اخر لي بوين ام تلكو ام كولينيير مع او. اشنو هادوك لي بوين كاملين؟ اش كيقادوا لي انا؟ شنو كيعطوني؟ اش كيكونسترويو لي هنايا؟ دونك لونسومبل تاع دوك لي بوين كاملين اش كيعطوني؟ كيعطوني يون دروات. حيت كاع من هاد لي بوين كاملين ملي غنزديهم كاملين اش غنلقى؟ غادي نلقى دروات. دونك اشنو قالوا لي هنا؟ l'ensemble des points M des plans qui vérifient هاد العلاقة هادي تلك T appartient à R et la droite passant par A هو la droite qui passe par A et de vecteur directeur U. دونك هادشي اللي قلت دابا غنكتب، غنقول بأن la droite D qui passe par A et de vecteur directeur U اشنو هو l'ensemble تاع شنو؟ تاع دي بوين ام منين؟ من لو بلان تلكو شنو؟ تلكو ام راه فيما خديتي هنا ام ديما غادي تلقى بان ام راها كولينيير مع او. معنى اخر ام ايكالا تي او هنايا افيك ولا تلكو تي ابارتيان لار. مزيان، نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غندوز لا دوزيام سو بارتي في هاد البارتي 2 اللي هي اون ريبريزونطاسيون بارامتريك ديون دروات. نتمنى هادشي لحد الان يكون مفهوم. دونك في لا ديفينيسيون شنو عطاونا سوا او اي جي ان روبير دي بلان، عطاونا سوا ا ان بوين دابسيس اكس 0 يدوردوني y 0. مازال هادي بوين تا هي دو بلان. وعطاونا واحد الفيكتور او، عطاونا لي كوردوني تاع لابسيس هو ا والاوردوني هو بي. مال هادي بوين كيلكونك دو بلان وهادي فيكتور كيلكونك من لو بلان. شوفوا معايا دابا شنو غندير. غندير هنا واحد الام اكس ايكغيك من لو بلان. خديت واحد البوين خديت لابسيس تاعو سميتو اكس وخديت لوردوني تاعو هو ايكغيك من لو بلان. شوفوا معايا شنو غندير دابا. شنو هو دي كي باس بار ا اي دي فيكتور ديال شنو هو لونسومبل دي بوين من لو بلان اللي كيفيريفيو واش. دونك ام اكس ايكغيك، هاد ام اكس ايكغيك الا كانت هاد البوين ابارتيال دي لا دروات دي كي باس بار ا اي دو فيكتور ديريكتور او. اش كيعني هادشي؟ اش كيعني بان ام راه كاينه في هاد لا دروات؟ اش كيعني بان ام اش كيعني هادشي؟ كيعني بان ام مع او غادي يكونوا
كولينيير. شنو هي الديفينيسيون تاع لا كولينييريتي؟ هو هذا. دونك اش يعني؟ كيعني بان ا ام هذه كيعني راه هي سي سولمون بان كي اتيكال تي فوا لو فيكتور او هنا تيل كو تي ابارتيان لار. نكمل على سي سولمون. اش كيعني هادشي؟ دونك عندي هنا جوج تاع لي فيكتور متساويين، عندي جوج تاع لي فيكتور متساويين. مزيان. اش كيعني جوج تاع لي فيكتور متساويين؟ رجعوا معايا لهادشي. فينا اش كيعني جوج تاع لي فيكتور متساويين؟ كيعني بان لي زابسيس تاعهم متساويين اي لي زوردوني تاعهم متساويين. اشنو هو لابسيس تاع هاد الفيكتور هادي تاع ا ام؟ شنو هو لابسيس تاعها؟ هو لابسيس تاع ام اللي هو اكس موا لابسيس تاع الا اللي هو اكس زيرو اتيكال. اشنو هو لابسيس تاع هادي؟ دونك شنو هو لابسيس تاع او؟ هو ولكن مثلا راه غنضربوه في تي، دونك غتعطينا تي ا. مزيان. دابا الله درت لابسيس كيساوي لابسيس. شنو بقى ليا؟ هاد اللمه هادي كنقصد بها اي عوض ما نكتب ديك اي درتها لمه زعما هاد الشرط اي هذا. اشنو درت دابا؟ الله لابسيس كيساوي لابسيس، باقي ليا لوردوني كيساوي لوردوني. شنو هو لوردوني تاع هاد الفيكتور ا ام؟ هو لوردوني تاع ام موا لوردوني تاع ا، بمعنى اخر هي ايكغيك موا ايكغيك زيرو ايكالا تي فوا بي. مزيان. دونك سي سولمون سي. مزيان. شوف شنو غندير دابا. هنا خليو اكس غنجبد غير اكس حا كتساوي ديو هاد اكس زيرو تجي غتعطينا هاد المو غتمشي جا تولي بلوس، تولي اكس زيرو بلوس هاد تي ان نقدر نرجعها هي اتي حيت البرودوي كوموتاتيف و ايكغيك كتساوي شنو؟ هاد ايكغيك زيرو مو ايكغيك ديو ولا جا تولي بلوس ايكغيك زيرو بلوس هنا عندي البرودوي نقدر نقلب نقدر ندير بي تي. وما تنساوش عافاكم هنا تي ابارتيان لار وهنا تي ابارتيان لار. مزيان. دونك من هاد لا ديفينيسيون تاع لا دروات لقينا هاد السيستيم هاد السيستيم عندها واحد السميه كنسميوها لا ولا كنسميوها اون ريبريزونطاسيون بارامتريك دو لا دروات دي باس بار هاد البوان ا اي دو فيكتور ديريكتور او. هاد السيستيم هادي عقلوا عليها كنسميوها اون ريبريزونطاسيون بارامتريك. علاش قلت يون وما قلتش لا ريبريزونطاسيون؟ لان هاد الريبريزونطاسيون منها بزاف ما كايناش ريبريزونطاسيون. علاش؟ لان هنايا اشنو اللي كيتحكم هنايا؟ اشنو اللي كيتغير هنايا؟ كيتغيروا اكس زيرو واي زيرو وكتغير او بي. كل دروات شحال باس من شحال من بوان بزاف وشحال عنده من فيكتور ديريكتور بزاف. داكشي علاش هاد اللعيبه هادي اللي سميناها الريبريزونطاسيون بارامتريك غادي يكونوا منها بزاف. داكشي علاش كنقول اون ريبريزونطاسيون بارامتريك. ندوزو لابليكاسيون. L'application قالوا لنا le plan est rapporté à un repère orthonormé OIG. قالوا لنا on considère la droite D la droite D مالها passe par les points A et B. قالوا لنا déterminer ما قالوا ردوا البال هنا ما قالوش ليا déterminer la représentation قالوا لي يون. علاش قالوا لنا يون؟ لان كاينين بزاف بارامتريك دو لا دروات ا دي. دونك تبعوا معايا فوقهم باش نلقى ريبريزونطاسيون بارامتريك. شنو خصني شي بوان كيمر من هذيك لا دروات وخصني فيكتور ديريكتور. دونك هنا بالنسبه لي بوان راه عندنا الجات ماشي غير وحده، عندنا الجات اختار اللي يعجبك. شنو باقي خصنا فيكتور ديريكتور. شكون اللي يعطيني هنا شي فيكتور ديريكتور؟ دونك بارمي لي فيكتور ديريكتور كاينه ا بي. دونك اون ا بي هادي راه غادي تكون فيكتور ديريكتور دو لا دروات ا بي. شنو هما لي كوردوني تاع هاد ا بي هادي؟ دونك بالنسبه للابسيس هو لابسيس تاع بي مو لابسيس تاع ا اللي هو 5 موان 3 ولوردوني هو 4 موان 2 اللي كتساوي ا بي 5 موان 3 هي 2 وهنا 4 موان غتعطينا هي 6. مال هادي إيتان فيكتور ديريكتور دو لا دروات ا دي ولا ا بي. حيت هنا ا بي غادي يكون كيساوي
هاديك تساوي المهم ابي راه هو ادي، نقدر ندير تساوي فيها 3. مزيان. دابا انا لقيت فيكتور ديريكتور، اشنو خصني دابا باش نلقى يونيون ريبريزونطاسيون بارامتريك؟ اشنو خصني دي كوردوني تاع شي بوين كيمر من هذاك لا دروات ديرها. دابا عندنا جهه تستعمل اللي يعجبك. دونك غندير اكس ايكغيك، هذيك اكس و ايكغيك ما كنعوضهمش، وحتى هاد تي هاد البارامتر تي حتى هو ما كنعوضوش. دونك غندير اكس 0 ايكغيك 0. شنو هي ديك اكس 0 ايكغيك 0؟ هما دي كوردوني تاع شي بوين كيمر منها داك لا دروات. تقدر تاخذ لا دروات لي كوردوني تاع بي، وتقدر تاخذ لي كوردوني تاع ا. غنمشي هنا ناخذ لي كوردوني تاع بي بحال. دونك غندير هنا 5 وغندير هنا 4. هنا كدير البلاصه فين درتي اكس كدير لابسيس، والبلاصه فين درتي ليكغيك كدير لوردوني. بلوس علاش هاد البلوس ها هي كاينه في القاعده. مزيان. بلوس شنو كندير هنا؟ كندير هنا لي كوردوني تاع الفيكتور ديريكتور. شنو هي الفيكتور؟ شنو كتمثل هنا او بي؟ شنو هي او بي؟ راه هما لي كوردوني تاع الفيكتور ديريكتور. ها هي دو فيكتور ديريكتور يو. دونك انا شنو هي الفيكتور ديريكتور عندي في الناحيه؟ هي 2 6. دونك عطينا هنا 2 تي، وهنا غندير 6 تي، وغندير هنا تي تيلكو تي بارامتر غيال. دونك مال هادي ايتيون ريبريزونطاسيون بارامتريك دو شنو؟ دو ا بي، ولا هاد ا بي هذا راه هو الدينيت. شوفوا معايا في الروما شنو قال لنا؟ بان توت دروات ادمي اون انفينيتي دو ريبريزونطاسيون بارامتريك. علاش؟ لان نقدر نلقى بزاف لي بوين، ونقدر نلقى بزاف تاع لي فيكتور ديريكتور. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكواسيون كارتيزيان دو يون دروات دو لو بلان. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.